السلام عليكم. سلام خاوتي، هذا message لواحد العباد. حبيت نهضر هذا ال message غير حبيت نلحقو على كافة البنات، ماشي حبيت نهضر في بلاصة كامل البنات. انا خويا حبيت نقول لك حاجة، انا الحاجة اللي نعرفها، الراجل وليد الاصل كي يعرف مرأة ما يتمسخرش بيها وما يجوزش بيها الوقت وما يتقاعدش بيها وما يلعبش بالشرف تاعها وما يدخلهاش في الحرام. خويا العزيز، قل لها والله غير نتزوج بيك، ومن بعد تقول لها يما ما بغاتش، ما كتبش المكتوب، دير معاها الحرام ودير معاها الحاجة اللي حرمها ربي، ومن بعد ترميها كالكلبه. والله غير عيب عليك وحرام عليك. دير في بالك كما تدين تدان، كيما تتقاعد تبت الناس يجي اللي يلعب باختك ولا بنتك. الدنيا هذه دواره واعرة يا خويا، الشاري دالي ولا الطريقة اللي راك تتبع فيها عيانه، الطريق مازالها طويلة. ارجع لروحك، ارجع لراسك، ارجع لعقلك يا خويا. شوف بكره رانا نشوفو فيهم بزاف عباد كيما هكا، يقولها انا نبغيك وانا نحبك وانا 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 ونتزوج بيك وندير معاك وندير وندمو الدار. مسكينه الطفلة تامنو، تروح معاه العالم وحدوخر، تروح معاه العالم طويل بزاف، تقول لك صح هذا هو اللي راح يديني، هذا هو اللي حيكون بابا ولادي. كيما هي دارت فيك النية، كون قد نيتك، كون على حسب هدرتك، كونك راجل. الراجل ماشي اللي يلعب بنت الناس ويرميها كي الكلبة، ماشي هكاك. ما تقولها انت ماكيش بنت حلال، انت بنت الحرام. علاش بنت الحرام؟ انت اللي وليد الحرام. لو كان ماشي انت وليد الحرام ما تديهاش العالم كيما هكا، تقولها انا نتزوج بيك وانا ندير لك وانا نبني لك وانا وانا، تخرج معاك هي مراة وفي la fin تخرج معاها انت هي كلب ما تسواش. علاش راكم ديروا كيما هكا؟ رجعوا لطريقكم، خمموا، شوفوا واش راكم ديروا. ما تنساوش باللي هذه الدنيا دواره، دور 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 دور، ويجي نهار اللي تحبس عندك انت. واش انت درت في بنت الناس يدير لك ربي. كيما انت لعبت بنت الناس يجي النهار اللي يجي عندك طفله، بالك في مرتك، بالك في اختك، بالك في يماك. حل عينك ورجع لطريق الصواب. شفت طفله عجباتك كملت معاها، ما ديرش معاها الحرام، روح direct تخطبها من دارها، ما تقولهاش يما ما بغاتش، بابا ما بغاش، فلانه ما بغاش. لا لا، انت هذيك الطفلة عرفتها كمل معاها. ما ديرش في بالك بلي البنات كامل كيف كيف. مشات معاك مرة تخرج معاها راجل. الراجل يعرف كيما حنا نقولوا يحسن، نعرفوه بالرجوله نتاعو، بالكلام نتاعو، يكون عند كلمته، ماشي تخرجها تلعب بيها، تمسخر بيها، دير فيها اللي ما دارتش، ومن بعد تقولها انت يا بنت حرام ما كاش كيفاش نتزوج بك، كيما درتي معايا درتي مع واحد اخر. هي لو كان ما بغاتكش ما ديرش معاك واش راهي دارت، هي لو كان ما حباتكش ما ديرش واش راهي دارت. شوف رجع للطريق، حل عينيك، اسمعني مليح، حل وذنك. اذا راك معكش بنت كما يقول لك بنت فاميليا وراك عارفها باللي صح بنت فاميليا، كمل معاها، روح اخطبها، تزوج بيها، ديرها مرتك، جيبها لدارك، ديرها يمات ولادك. ماشي تقولها لها بالكلام برك، تحكي معاها ليل كامل وتحكي معاها نهار كامل وما على باليش، وتوقف معاك في الحلوة وفي المرة، ومن بعد تقولها انت وانا ما كاش كيفاش نتزوج بك، دارنا ما حبوش. ماشي داركم ما حبوش، انا نعرف واحد يحب وحده يكمل معاها للتالي، كيما تودين تودين، كمل معاها للتالي، تخرج معاها مراة، هي تخرج معاك مراة، انت تخرج معاها راجل. ماشي تتمسخر بيها وترميها وتقول لها انا ما قدرتش نتزوج بك وانا ما كاش كيفه، ولا تشدها في يدك وتقول لها هذا الشهر نجي نخطبك الشهر الجاي. يا وليد الناس، كونك راجل فحل، كونك راجل فحل، كمل على حسب نيتك، كمل معاها للتالي، ما تبقاش تتقاعدوا. يا عباد الله، راكم تشوفوا واش راهو صاري في المجتمع نتاعنا، واش راهو صاري في المجتمع نتاعنا. قليل وين تصيب بنت فاميليا تكون معاك مراة فحله، كمل معاها للتالي. دير في بالك باللي الدنيا دواره، الا غلطت مع طفله غير روح تزوج بها. هذه اللي نقولها، كلام قياس، حديث القياس. هيا سلام سلام. هذا ال message العباد راهم عارفين رواحهم، راكم عارفين رواحكم، les gens اللي راهم يتمسخروا ببنات الناس، هذا les gens اللي راهم يتمسخروا ببنات الناس. دنيا دواره، يجي نهار اللي الدور الدور تحبس لك عند رجليك، واش درت في بنت الناس يصرى في بنتك. ما لا غير تكاكا ورجع على عقلك، صحح الغلطة نتاعك يا وليد الناس. هذا كلام كيما يقول لك للرجال اللي راهم فاهمين رواحهم. هيا سلام سلام.